السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم معتز، فيديو جديد عن فوتبول 2022. واخيرا شركة كونامي اعلنت الموعد الرسمي نزول التحديث، وكمان اخبار جديدة بخصوص الاطوار اللي هتكون موجودة في اللعبة. فيلا يا شباب على طول نتعرف على التفاصيل الجديدة دي. في البداية طبعا موعد التحديث زي ما انتم شايفين شركة اي فوتبول كاتبين على تويتر يسرنا الاعلان انه التحديث القادم للعبة اي فوتبول التحديث 1.0.0 فور اي فوتبول 2022 هيكون في 14 ابريل الشهر الحالي 2022. زي ما انتم شايفين يعني بعد 7 ايام تقريبا من دلوقتي او 8 ايام التحديث هينزل وكله هيقدر يلعب تحديث اي فوتبول 2022 النسخة الحديثة. وكمان هنا كاتبين بناء على طلبات مستخدمين طبعا والشكاوي اللي جات من المستخدمين واللاعبين كتير جدا بخصوص اي فوتبول الفيديو بيقولوا احنا عملنا على اصلاح الاخطاء الكبيره الموجوده في لعبه اي فوتبول وتعديل توازن اللعبه واضافه عناصر جديده الى اللعبه لتكون اللعبه يعني اكثر قابليه للاستخدام واللعبه تكون افضل من الاول بكثير. طبعا هنا هم كمان بيقولوا ان احنا استجبنا لعدد كبير من اللاعبين والصوتات اللي احنا عملناها على موقع اي فوتبول اكيد كلكم فاكرينها بخصوص الجيم بلاي كلها هم خدوها وخدوا الاراء دي كلها واشتغلوا عليها وطبقوها بشكل رسمي في لعبه اي فوتبول 2022. كمان هنا بخصوص طور هاي كلاب او اللي اتغير اسمه بقي اسمه كريتيف تيم، كمان النهارده اسمه اتغير للمره الثالثه بقي اسمه دريم تيم اللي يعني فريق الاحلام. ده كان يا شباب ماي كلاب بالطور الشهير دلوقتي بقي اسمه الاول يعني اتغير اسمه بقي كريتيف تيم دلوقتي الاسم الجديد خلاص غير لثالث مره. تخيلوا يا شباب ده معناه انه في تغييرات كبيره في الطور ده ومهتمين بيه بشكل كبير. بقي اسم الطور الجديد هو الدريم تيم اللي يعني فريق الاحلام. بيقولوا من خلال الطور ده حيث يمكن للاعبين الاستمتاع ببناء فريقهم الخاص والمشاركه امام جميع الفرق من جميع انحاء العالم. وكمان هنا كاتبين نظره كامله على التحديث لو 1.0.0 بيقول متاح على الموقع الرسمي يعني في معلومات اضافيه. طبعا هخش دلوقتي على الموقع الرسمي ولكن نشوف الاول كلامهم على تويتر وبعدين هنروح لموقع. بيقولوا كمان هيتم اصدار المزيد من التفاصيل والمعلومات الاضافيه في 14 ابريل يعني اليوم اللي هينزل فيه تحديث اي فوتبول. في اليوم ده هيبقى فيه معلومات وتفاصيل جديده عن نسخه اي فوتبول في النسخه الحديثه. في نفس يوم التحديث هيبقى فيه معلومات واخبار جديده عن اي فوتبول 2022. وطبعا زي ما قلت لكم انه في اختبارات لاي فوتبول في البرازيل وكمان في لندن، يعني في منشئين محتوى بيروحوا يختبروا اي فوتبول ويقولوا هل اللعبه جيده ولا لا. طبعا زي ما انتم شايفين شركه كونامي بتاكد الكلام ده. زي ما انتم شايفين كاتبين ستكون هناك ايضا معاينات منشوره من بعض الوسائط التي قامت بتشغيل الاصدار 1.0.0. يعني شايف كاتبين انه هيكون في معاينات منشوره من بعض الوسائط يعني من بعض منشئي المحتوى اللي قاموا بتشغيل اصدار 1.0.0 هيكون في ليهم اراء هتتنشر قريب جدا في الايام المقبله. زي ما انتم شايفين ده معناه انه الانطباعات اللي انا قلتها لكم كلها صحيحه 100% وفعلا كان في اختبارات لاي فوتبول 2022 النسخه الحديثه. وكاتبين هنا سنستمر في تحديث اللعبه لجعلها اكثر امتاعا للجميع باستخدام التعليقات الوارده من مستخدمين. طبعا دلوقتي هم بيجوا يهتموا بالمستخدمين بشكل غير طبيعي اكتر من الاول بكثير. عشان كده لو عندك حاجه يدخل اكتبها لهم في التعليقات. الشيء اللي بيكون عليه لايكات كثير او تركيز كثير من عدد كبير من الجمهور هم بيركزوا عليه بشكل كبير وبيضيفوه للعبه تقريبا. وهنا كاتبين بالنسبه للنسخه المحموله من اي فوتبول 2022 اللي هي نسخه الموبايل كاتبين نعمل ايضا بجد على التحديث. سيكون هناك مزيد من التفاصيل في المستقبل القريب بخصوص اي فوتبول 2022 للموبايل. طبعا ده معناه ان نسخه الموبايل خلاص بقت نسخه وحديها وتحديث الموبايل مش هينزل مع تحديث الكونسول هينزل الاول وبعدين هيبقى في اخبار ثانيه عن نسخه الموبايل هتنزل نسخه وحديها تقريبا اللي انا فهمته. بما انه تحديث الموبايل مش هينزل مع الكونسول اكيد دلوقتي الموبايل بقي لوحده. واخر رساله على تويتر كاتبين شكرا لك على دعمك المتواصل لفوتبول 2022. طبعا هنا ما انتهاش دلوقتي هنروح ندخل على موقع فوتبول زي ما هم قالوا في مزيد من التفاصيل. فدلوقتي رايحين على موقع فوتبول نشوف التفاصيل دي. موقع فوتبول فتحته زي ما انتم شايفين واول حاجه اتغيرت زي ما انتم شايفين الخلفيه اللي كانت هنا زي ما انتم شايفين بيجي عليها ميسي ونيمار وانسو فاتي ولاعبين كثير. زي ما انتم شايفين الخلفيه اتغيرت وبقت الخلفيه دي جميله جدا بصراحه ممتاز يعني انهم غيروا الخلفيه. اتمنى كمان يغيروا الالوان اللي هو الازرق والاصفر ده لانه الالوان بايخه جدا بصراحه لكن شيء مميز انهم غيروا الخلفيه. المهم دلوقتي نروح زي ما انتم شايفين اشعار جديد عن التحديث 1.0.0 كاتبين سنصدر الاصدار 1.0.0 من اجل اي فوتبول 2022 في 2022 شهر 4 يوم 14 يعني 14 ابريل. يقولوا لقد تلقينا الكثير من التعليقات منكم جميعا منذ اصدار النسخه القديمه اللي هي
091 دي اول نسخة من اي فوتبول. بيقول والذي كان امرا حيويا بالنسبة لنا لتحسين اللعبة بشكل اكبر، وبيقول كان هدفنا دائما انشاء لعبة كرة قدم جديدة لا يستمتع بها الجميع، وبيقول وقد ساعدنا ذلك على الاقتراب خطوة واحدة من تحقيق هذا الهدف. وبيقول سنواصل العمل على تحسين اللعبة وتحديثها بعد الاصدار 1.0. يعني برضو بعد ما يصدر الاصدار ده هيكون برضو في تحديثات تانية منتظرة وتحديثات كثيرة للعبة اي فوتبول، وبيقول طبعا بهدف انشاء لعبة كرة قدم رقمية افضل للجميع. عشان كده احنا هنصدر تحديثات كثيرة من بعد التحديث 1.0. بيقولوا كما هو الحال دائما دع تعليقاتك جزءا مهما من عملية التحسين هذه، لذلك اتمنى انكم انتم يعني تكتبوا لهم تعليقاتكم. وكاتبين ملاحظة هنا بخصوص الاي او اس والاندرويد من اي فوتبول في 22، يعني نسخة الموبايل بيقول انه يقدر اعتذار مرة اخرى عن تأخير تحديث اصدار الهاتف المحمول. بيقولوا يعمل فريق التطوير بجد على اصدار الهاتف المحمول لضمان ان يكون الاصدار النهائي باعلى جودة وهو ما يستحقه مستخدمين الكرام بحق. بيقول سنقوم بالاعلان عن اصدار تحديث نسخة الهاتف المحمول قريبا، في غضون ذلك نقدر صبرك كثيرا، وبيقولوا نأمل ان تستمر في الاستمتاع باي فوتبول 2022. طيب شباب مهم جدا برضو زي ما انتم شايفين في معلومات جديدة عن اللعبة. بيقولوا لقد ركزنا بشكل كبير على اخراج اللعبة في الوقت المحدد اي فوتبول 2022 مع وضع هذا التصميم في الاعتبار. بيقول دخلنا فترة تطوير لمدة عامين لاي فوتبول 2022 لدرجة اننا فقدنا اهم شيء وهو الجودة. يعني يا شباب بيقولوا انه احنا لمدة عامين كنا بنطور في اي فوتبول، عشان كده احنا فقدنا الجودة. تقريبا كانت في حاجة شغلهم ما خلتهمش يركزوا على جودة اي فوتبول. لو تفتكروا المسرب اللي كل كلامه طلع صح قال انه احنا في السنتين قعدنا فقط نتعلم على المحرك الجديد لدرجة ان احنا ما عملناش حاجة في اي فوتبول. فبالتالي هنا شركة كونامي بتأكد كلامه مرة تانية زي ما انتم شايفين لما قال انه احنا طوال السنتين اللي فاتوا كنا شغالين فقط على اننا ننقل اللعبة من محرك الفوكس انجن الى الانرال انجن. طيب بيقول قد عمل فريق التطوير منذ ذلك الحين لاستعادة ثقة مشجعين الكرام بالاضافة الى جعل اللعبة اكثر امتاعا لعشاق كرة القدم في جميع انحاء العالم. بيقولوا اضفنا اوامر جديدة والعديد من العناصر الهجومية والدفاعية السائدة في لعبة كرة القدم الحديثة. لقد اعددنا ايضا تعديل توازن اللعبة واصلاح الاخطاء لضمان تجربة لعب ممتعة. بيقولوا كل هذه التغييرات كانت ممكنة فقط بسبب آرائك القيمة التي حصلنا عليها من تعليقات المستخدمين التي جمعناها من الاستطلاعات داخل اللعبة ومنشورات التواصل الاجتماعي. تحسينات العناصر الجديدة في اي فوتبول. بيقولوا تغييرات في الدفاع عن الضوابط. من بين جميع التعليقات التي تلقيناها ذكر معظمها الدفاع، يعني كلكم تقريبا اخترتوا الدفاع، كلكم تقريبا الدفاع ما كانش عجبكم. فبيقولوا انه الدفاع هو اكبر التغييرات. علق الكثير منكم على مدى صعوبة الدفاع واستعادة الكرة. بيقولوا بعد مراجعات اولويات المصريحات المتعلقة بالدفاع قررنا تغيير اعدادات الزر الافتراضية لجعل الدفاع اكثر سهولة. بيقولوا سيتم ايضا اعادة ادخال الاوامر التي كانت متوفرة في النسخ السابقة من لعبة اي فوتبول. ده معناه انه الازرار يا شباب تقريبا اغلبهم، هو مش اغلب مش كلهم، في اشياء من الكنترول في بيس 21 بقت موجودة في اي فوتبول 2022 منها تقريبا الدفاع. بيقولوا علاوة على ذلك اضفنا امرا جديدا اللي هي يا شباب التدخل بالكتف لكي تستعيد حيازتك بطريقة اكثر سباقية. يعني يا شباب هنا تستخدم كتفك، بيقولوا في زر هتدوس عليه هنا اللاعب هيتدخل بجسمه عشان ياخذ الكرة. وهنا كمان تحسينات التمرير والامر الجديد. بيقولوا الى جانب الدفاع تلقينا ايضا الكثير من التعليقات بخصوص التمرير اللي هو الباص يا شباب. بيقولوا علق الكثير منكم على ان التمريرات كانت بطيئة للغاية وكان هناك كثير من الاخطاء الغير قصرية في التمريرات. بيقولوا في ضوء ذلك تم اجراء تحسينات على اللعبة مع التركيز على توازن اللعبة. يعني هنا كاتبين انه التمريرات برضه تحسنت بشكل كبير لانها كانت بطيئة جدا، لكن هنا بيقولوا انه الباصات اتحسنت. وطبعا كاتبين انه قمنا بزيادة سرعة التمرير بشكل عام بحيث تتطابق وتيرة المباراة مع التحسينات المتعلقة بالدفاع المذكورة اعلى. بيقولوا عشان كده قمنا بتطبيق آلية تستخدم ارتداد الكرة كقوة تسارع. سيكون هذا مفيد على سبيل المثال عند اداء تمريرة بلمسة واحدة ستزداد سرعة الكرة. كانت نتيجة كل هذه التغييرات لعبة تمرير ايقاعية وهي عنصر مهم في كرة القدم الحديثة. وهنا شوف كاتبين زي ما انتم شايفين مسارات تصوير اضافية. بيقولوا فيما يتعلق بالتصوير قمنا باجراء تحسينات محددة على النقطتين التاليتين: سرعة اطلاق محسنة مع التركيز على الواقعية. بيقولوا تم تعديل معدل التسديدات على الهدف لتعكس ظروف المباراة بشكل مناسب. ممتاز انه زي ما انتم شايفين تقريبا في تعديلات على التسديدات. طيب شباب بصراحة حاجة مهمة وممتازة جدا انه اخيرا شركة كونامي نزلت تفاصيل عن اي فوتبول، منها موعد التحديث الرسمي اللي قلت لكم انه هيكون يوم 14 ابريل. طيب شباب بصراحة في حاجات كثيرة ومدة الفيديو بقت طويلة تقريبا، عشان كده هسيب لكم الرابط خلاص تدخلوا وتتأكدوا وتقروا كل المعلومات دي لو عايزين تتأكدوا منها يعني او تفهموا اشياء اضافية، لانه في حاجات كثيرة بصراحة مش هقدر اقولها في الفيديو ده لانه الفيديو دلوقتي بيجي مدته طويلة. عشان كده هسيب لكم الرابط في التعليقات تحت، هيبقى رابط مثبت. ادخل على الموقع واقرا الكلام ده كله لو عايز تقراه وتعرف المميزات الإضافية. وبس شيء وصلت لنهاية الفيديو، اتمنى
يكون الفيديو عجبكم. شكرا على الدعم، شكرا على المشاهدة، واستنوني في الفيديوهات القادمة، وسلام.